السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة ديالي، قناة ام زينب للكروشيه. اليوم عندنا زواقه جديدة وسهلة في الخدمة ديالها، كتجي زوينة، تقدري ديريها في قفطان ولا في جلابه، كتجي الشكل ديالها كيجي زوين. البداية ديالها غادي نديرو سلسلات. غنديرو 20 سلسلة. دابا كملنا 20، غادي ندورو غنطلعو بجوج سلسلات ونديرو عمود. غادي نديرو 3 الاعمدة. كنديرو 3 الاعمدة ومن بعد كنديرو جوج سلسلات. كنضربو في نفس البلاصة. كنديرو 3 الاعمدة، كنديرو جوج سلسلات وكنديرو 3 الاعمدة اخرى. من بعد كنفوتو بالسلسلة وكنبداو نضربو في هذوك السلسلات، كل سلسلة كنضربو فيها عمود. دابا درنا 14 عمود، غادي نعاودو نديرو نفس العملية اللي درنا في الاول، نديرو سلسلة ونديرو 3 الاعمدة، كنضربوهم في نفس البلاصة. كنديرو 3 الاعمدة، من بعد كنديرو جوج سلسلات، ومن بعد كنديرو 3 الاعمدة اخرين في نفس الضربة في البلاصة. دابا غادي نديرو جوج سلسلات باش نطلعو بهم في بلاصة العمود. نعاودو نديرو 3 الاعمدة، كنديرو 3 الاعمدة ومن بعد كنديرو جوج سلسلات. من بعد كنديرو 3 الاعمدة. كنديرو سلسلة وكنضربو فوق هذوك الاعمدة، فوق 14 عمود اللي درنا كنديرو فوقهم 14 عمود. كنكملو نديرو 14 عمود. بعد ما كملنا 14 عمود كنديروا سلسلة وكنضربوا في دوك جوج سلسلات اللي خلينا. دائما كنضربوا في وسط جوج السلسلات اللي خلينا، والجناب كتجي على شكل صداقه. كنبقاو مستمرين بحال هكا 3 الاعمدة، جوج سلسلات، 3 الاعمدة. وملي كنبغيو ندورو كنقلبوا الخدمة وكنديروا جوج سلسلات. كنضربوا في بعد ما درنا 3 طلعات كتجي الزواقه بحال هكا. كنبقاو مكملين على هاد الطريقة، كنديروا 3 الاعمدة، جوج سلسلات، 3 الاعمدة، سلسلة، 14 عمود، حتى كتطلع الزواقه بحال هكا. كتخدميها طويلة على حسب الطول اللي بغيتي نتيا، على حسب فاش بغيتي ديريها في قفطان ولا جلابه، وتقدري تجمعيها بالعقاد. ولا عجبتكم الزواقه ديال اليوم تابوناو معايا في la chaîne وديروا لي j'aime، والمرة الجاية غادي نوريكم الطريقة ديال العقاد باش تجمعوا هاد الزواقه.